بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا الاخوان، اللهم بارك وزيد في ذلك. الدجاج العمر خليط السلالات، العمر ديال 2.5 شهور، تبارك الله فيهم يعني مخلط فيه 3 شهور وفيه 2.5 شهور. شوف تبارك الله كيفاش كيدير ال azolla وعدس الماء. الاخوان، ما نحتاجش الاخوان نهضر مازال، ها هي النتيجة قدامكم. وراه تبارك الله كي consommer وكياكلوا عدس الماء وال azolla. يعني يمكن لك تنقص في التكلفة ديال العلفه الاخوان والاخوات 60% ولا على الاقل، بعدا غادي تنقص 50% حتى لديك 60%، وتعطي لهم وجبة ديال العلف المركب ووجبه اخرى ديال عدس الماء وال azolla. هذا ما كان الاخوان، ونتمناو تستافدوا مع تعاونية وراره لتربية الارانب وانتاج ال azolla. واي معلومة خصتكم ان شاء الله حنا راه هنا الاشارة وعلى تواصل معكم على مدار 24 ساعة ان شاء الله. الى يعني عندنا يعني les messages automatiques اللي كيتصيفطوا على باش تجاوب، يعني تكون الاجابة السريعة على les questions ديالكم في واتساب. وان شاء الله نتمناو نكونوا على حسن الظن وتستافدوا من هذه التجارب في المشروع ديال الدجاج وال azolla سلالات. النوعية ديال ال azolla الاخوان nilotica، وهنا كنشوفوا بلي هي مخلطه بعدس الماء، عدس الماء اللي هو كتير. اللهم بارك الاخوان. بالنسبة للاخوان اللي كيسولوني على واش عدس الماء ولا ال azolla اللي حسن، انا كنفضل ال azolla حيت هي اللي كتعطي tonnage اكثر من العدس الماء. وكنتمناو لكم نهاركم مبروك الاخوان. واللي محتاج شي سلالات في العمر ديال الشهر ولا شهرين ولا حتى 3 شهور، 21 يوم، احنا راه الاشارة ان شاء الله. بالنسبة للفقاس حتى هما كنديروهم، وبالنسبة للسلالات اللي راس ديال القنيه وال azolla راه خلاص، يعني راه ديما كنهضروا عليها. هذا ما كان الاخوان، ونهاركم مبروك ان شاء الله. توصل راه جميع المدن المغربيه، كنصيفطوا في الكيران، كنصيفطوا في les agences de voyage، agence CTM، الغزالة ولا ساطاس. هذا ما كان الاخوان، وراه كلشي قدامكم، حنا راه ما كندرقوش حتى حاجه، واللي بغى يستافد راه عارفين. هذا ما كان الاخوان، حنا ما كنبخلوش على اي واحد، والسوق راه تبارك الله كبير والناس راه موجودين، اللي بغى يبيع اللي بغى يشري راه موجود الخير، غير اللي بغى يسد على راسو صافي. رقم الهاتف الاخوان راه كديروا ديما في الوصف، وكنديروا مرة مرة في la vidéo. هذا ما كان الاخوان، ونهاركم مبروك ان شاء الله.